السلام عليكم، كي دايرين؟ اخباركم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. كنشكر كاع المتتبعات ديالي كيدعموا القناه. بالنسبة اليوم راه جبت لكم هاد الفطائر سائلين، كيجيو هائلين. بلا ما نطول عليكم ندوزو المقادير الطريقه. قبل ما ندوزو كنتمنى تدعموا القناة باش يوصلكم كل جديد. بسم الله، نبداو الطريقة والمقادير. عندنا بيضه، كازي معلقه سنيده كبيرة ما عامراش، واللي ما بغاش يديرها كاع ما يديرهاش، ماشي ضروري السنيده، غير باش تجي دوك الفطائر يجيو محمرين ويجيو زوينين. ومعلقة كبيرة ديال الخميره الفوريه، واحد ال vanille باش نسمو، وكاس ديال الحليب دافي دافي، ماشي سخون بزاف ولا دافي. نخلطو بال fouet، لا ما تحتاجوا الخلاط الكهربائي. ما يكونش الحليب سخون بزاف، غير دفيه شوية وحيدوه. اش كندير هاد العناصر هما الاولين بحال هكا وكنخلطهم باش يتفاعل الخميره، كتفاعل مع هادشي، كتدغيا كتخمر وكتجي زوينة. من بعد نزيدو واحد معلقه صغيرة ديال الملح، نزيدو كاس ديال الماء، صافي نخلطو. الماء كاس الماء ديال العنبه، بالنسبة للحليب والماء كلهم كيسان ديال العنبه، وكل ما تا هو دافي. ساهله كتجي زوينة وساهله. وبالنسبة للدقيق غندير دقيق القمح الصلب، يعني الفينو، داك الصلب ماشي سميده، واللي ما عندوش يدير سميده رقيقه. انا عندي 250 غرام ديال الدقيق. نطلب شوية بشوية. من بعد هانت القوام ديالو، هذاك العبار راه هو هذا، غير على حساب عاوتاني اللي عنده البيض كبير ولا الماء كيس سميتو البيض، وعلى حساب الدقيق حتى هو اللي كيشرب، كاين اللي الدقيق اللي ما كيتشربش. المهم انا زدت ليا 250 غرام ديال الدقيق الصلب فينو. دابا بالنسبة ليا انا غنزيد شوية زريعه الكتان والباف واحد شوية، واللي عنده زريعه، اللي عنده الزنجلان داك الكحل ولا الكحل كيجي زوين حتى هو يديرو. المهم انا درت هاد الخلطة، خلطتهم ودرتهم، ها هما كيجيو هاد الفطائر هائلين، جربوهم تردوش. دابا انا غنخلطهم، هما ملي غيتخلطوا غنغطيهم ونخليهم 15 دقيقة ونرجع معاكم، ما تفوتوش 15 دقيقة. ها هو بعد ما دازت 15 دقيقة شتي راه خمر، ما تفوتوش 15 دقيقة راه كيخمر. دابا 15 دقيقة صافي كافيه. من بعد غنحركوه، انت عارف ديك دقيق الفينو كيتشرب، صافي نحركوه بحال هكا، نخرجوا منه ديك الهواء. في هاد الاثناء رخت مقلة ودرتها، دهنتها بشوية الزبدة ولا الزيت اللي يعجبكم، وغديروها تسخن، وغديروا واحد على حساب المقله غديروا، خصها دير المقله شوية كبيرة. صافي كديروها هنا تكون المقله سخونة، غير تشد من التحت مزيان، غتقلبوها بحال شكل البغرير. ايوا العافية متوسطه، ومني تسخن مزيان وهذاك تنقصوا العافية قل من المتوسطة. هاي بعد ما تحمرت قلبتها، ضروري العافية تكون دابا ملي كتسخن نقصوها على المهل، هذا غير كتحمر. ها هما الفطائر ديالنا كيجيو رائعين وكيجيو زوينين.